يا هلا والله، شلونكم؟ ان شاء الله الكل يكون بخير ومرتاح. طبعا حاب هواي اصور فيديوهات هاي الفترة، بس لو تعرفون الجو عندنا شلون يعني. صفر الكاميرا حرفيا بس مطر، صار لها اكثر من 3 ايام او اسبوع. مطر هسه شوية يعني السماء صفت كل ومطر قوي، يعني ما تقدر تسوي اي شيء، ما تقدر تروح لاي مكان. كان ببالي هواية اسوي فيديوهات، هواية اسوي جولات، والصراحة ما قاعد اقدر. فمبين انه احنا راح شوي نطول بمحتوى اللايف اوفر لحد ما انزل فيديو جديد. فاليوم راح اخذكم وياي شوف شو يصير يعني. هسه انا متوجه الزبون اخذه، استوني بلشت يومي وبلشت الشغل، ناخذه ونطلع. خلي اوريكم الاجواء اليوم شلون. الدنيا مغيمة طبعا. الولاية مالتي اللي انا ساكن بيها يعني بيها فصول السنة حرفيا 4، يعني صيفها صيف حار، والشتاء مالتها ثلج. والخريف هسه احنا حاليا خريف، يعني تشوف الاشجار كلها صفرة، والاوراق مالت الاشجار موجودة بالقاع. يعني هسه شوف الاشجار كلها الوانها اصفر وهيك، يعني قاعد توقع وربيع. فبيها 4 فصول حرفيا، مو مثل باقي الدول يعني 4 فصول بس كل شيء ما تفتهم، لو صيف لو شتاء. والشتاء مالتهم كلش بارد يعني. من هسه بلشت البرودة. انا هسه احنا درجة الحرارة تقريبا 2 سيليزي، يعني 2 سيليزي ترى كلش باردة بهيك وقت من السنة. انا بهذا الموضوع كلش مضوج، لأن انا ما متعود على يعني على برد. انا كنت ساكن بالعراق، والعراق يعني غالبية السنة هو حار، والصراحة هو الثلج مزعج. يعني تخيل انت لازم كل يوم تطلع تنظف الطريق مالتك، كل يوم تنظف السيارة مالتك. انت تحكي على شيء يعني 15 درجة سيليزية تحت الصفر، 10 درجة سيليزية تحت الصفر وثلج. ويكون الجو مالت الثلج كئيب يعني. صح اول سنة اللي راحت هي كانت يعني اول سنة لي ويا الثلج. Passenger updated. فالثلج والشتاء مزعج. هذا الكاستمر غير الدراب اوف مالته، غير المكان اللي انا انزله بيه. فالله كريم، شوف شلون نعدي هذا الشتاء. طبعا صار لي اكثر من يومين اشتغل بهاي السيارة الكبيرة، لان احب اشتغل بيها اولا يعني اكس ال وكومفورت والاوبر يعني، والطلب العادي. هاي شنو معناته؟ البرنامج اللي اشتغل به يقسم الطلبات، يعني مثلا اذا اجوا اكثر من 4 نفر، يعني 4 نفرات يعتبرهم اكس ال، فلازم يطلبون اكس ال. اكس ال شوي فلوسه اكثر. الكومفورت اللي يحب يطلب سيارة كبيرة شوية مرتبة يطلب كومفورت، فهذا يزيد شوي الشغل. والنقطة الثانية انه بالمطر وبالثلج احب اطلع بسيارة عالية تكون اول ويل درايف، لان ذيك المرة طلعت بسيارتي الصغيرة وقت يعني شلون تتزحلق على الطريق السريع، فما احب اطلع بيها. وهاي مريحة اكثر، يعني حتى قعدتها مريحة، ما ارتاح من اطلع بهاي السيارة. منظر الاشجار بالخريف خرافي. بالخريف خرافي، يعني الصدق حلو. نوضح لكم الرؤية. hello hello. How are you? Good, how are you? I'm good, thank you. Once we make this turn, I'm going to the first main door. So go from this way? Yes. So this door? Not that one, the next one. Okay. You work right here? Right here, right here, right here. Okay. And yes, I do. Have a good day. You too. Thank you. You're welcome. طبعا هذا المكان استوى فتحه عندنا كلش حلو. هو موجود بباقي الولايات بس استوى فتحه بولايتنا. شلون احنا نقول عندنا هايبر ماركت، نفس الشيء.
اسمه ميجر. كل شي تلقى بيه يعني، بس هو أكثر شي منزل يعني، أكل، لحوم، أسماك، هاي الشغلات، فواكه. طبعا اليوم منظر السماء خرافي، كلش حلو. سبحان الله، شنو الجمال هذا. دائما أحلى المناظر تكون بالسماء. هاي شنو هاي؟ الكوستمر الثاني طلع بنفس المكان بس أنا ما منتبه، خلينا نرجع ناخذه. Picking up Misty? Yep, Alright. Just want to make sure. How are you, sweetie? I'm good. How are you? Could be better. It's cold out here. Yeah, Close that way? yeah, it's closed. How's your day? Tiring. Been here Tiring. since 6:6. My hair's good. Yeah, thank you. You're welcome. Have a good day. You too. يابا الجو غير بارد برا، يعني راح اشرد انا من هاي الولاية، ما ابقى. انا من زمان ما احب البرد، شو اسوي؟ بالعراق نحب الشتاء، ليش؟ لان الصيف مالتنا ما نستمتع به، وهو غالبية السنة صيف، حارة، كهرباء ماكو، تبريد مو هالقد، فنضوج من عنده. هنا يعشقون الصيف، يعشقون. انا واحد من الناس هم اعشقه، لان بالصيف تروح على البحر، تتونس، تطلع، ما تحسب حساب انه تضوج ببيتك من الحر او بالسيارة، انت اثنيناتن عندك بيهن تبريد وماشي الحياة. فالصيف العالم تطلع بالسفرات تكون لان بالشتاء ما تقدر تطلع، يعني حرفيا مشي ما تقدر تمشي. اذا تمشي لازم لابس بطانية وتمشي، لان كلش باردة. يعني انت تحكي على 10 جوا الصفر، 15 جوا الصفر. جماد شواربك تجمد. فالصيف هنا هو المحبوب، بعكس العراق الشتاء بيه هو الشهر المحبوب عندنا. كل العراقي ايش وقت يجي الشتاء، ايش وقت يجي الشتاء. هنا كلها ايش وقت يجي الصيف. انا هنا صرت من محبين الصيف، هناك كنت اتخبل من الصيف. الاجواء الممطرة والثلج يعطيك شعور انه تنام، لا تطلع، كل شيء لا تسوي، نام. يعطيك شعور انه لازم هسه تدخل سبات، خليك تنعس. ما أعرف ليش، سبحان الله. أكثر الشغلات اللي أتضايق منها بأمريكا هو فرق الوقت بينها وبين العراق. يعني تخيلوا فرق 7 ساعات، مرات تصير 8 حسب التوقيت مال أمريكا، لأن هو يتغير. فتخيل إيش قد صعب إنه أنت تحكي ويا أهلك أو تحكي ويا أصدقائك، تتواصل ويا الناس. يعني هسه أنا عندي الساعة 3:30 الظهر تقريبا. بالعراق يكون الوقت زائد 7 ساعات. يعني هسه جزء العالم بدأت تنام، فهاي مشكلة يعني عويصة بالنسبة لي الصراحة، ما أعرف شلون أتعامل وياها. حتى من أنزل فيديوهات هم يضايقني هذا الموضوع. جو الجماعة راح يصعدون. Hello. I hate niggas that jail talk. Hi. Hi. They let you do. North Randall let you do any time. So Yeah, which that's one not you legal. went to that's not lame?
Solon, Babbitt right now. I'm like, you only got friends with her. When she put it up under that purse, I'm gonna say when she put it up, I seen her. She thought she was drunk. العفو. اي عادي اكو هيك ناس اصلا يصعدون ما يحجون وينزلون ما يحجون او حتى ما يهتمون للموضوع. مهم اليوم راح اسوي شغلة. صديقي عباس انطاني تطبيق. هذا التطبيق شي يسوي؟ تروح تاكل بالمطعم ببلاش وفوقها هم يعطوك فلوس، بس مو اي مطعم الشركة تختارها. هاي الشركة شنو اختصاصها؟ تقيم المطاعم. يعني انت شنو شغلك؟ انت تصير شلون يعني تروح تقيم المطعم، تاكل يمه تقيم وتنطي تقييم للمطعم وتطلع. بس شنو تكون سر؟ يعني لازم ما يدرون بيك، يعني لازم ولا واحد يحس بيك ويدري بيك. لازم انت تروح تطلب الاوردر وتاكل وتشوف مثلا تدخل حماماتهم نظيفة، شلون يتعاملون وياك، ووراها تخلص تصور الرسيت يرجعوا لك فلوسك اللي صرفتها ويعطوك فلوس فوقها. بس لازم ما يكشفوك، لازم ما يعرفون انه انت جاي هيك تسوي. فانا حجزت على اليوم. تدخل على التطبيق وتختار تختار الوقت اللي انت تقدر تروح به. فاني بعد شوي عندي موعد بمطعم اسمه فايف جايز، فراح اروح. وطبعا فايف جايز اكلهم كلش طيب، يبيعون يعني يسوون همبرجر، فنروح نجربه بعد شوي واوريكم شلون راح اسوي هاي العمليه. اجانا اوردر راح نروح ناخذه، واعتقد وراها احاول اوجه الطلبات على البيت حتى اقدر اوصل للمطعم ونشوف شلون نحلها. Tudo repete como se o tempo parou, tua imagem gira e nunca cessou num loop lento. A vida ficou e meu coração nunca voltou. Yeah, I see you. Okay. Okay. Oh, you did go around there where I was at the sports center. The guy told me that you wouldn't come around here and I had to walk back around here. Yeah, because the GPS told me you're right there, not right here. Okay. Woo. Okay. Hi, how are you? I told the driver I wanted to pick me up around the corner at the sports center, University, where it's at UH. And so he said that he couldn't get me to come around there. He gonna come right here. And so I said, so I will have to walk around here. And then they come like, you here? And I said, No, I think you're not coming. Huh? I think you're not coming. So I'm almost go. But what made you go right around there to UH? Because the GPS told me that you're right there. Oh. Yeah, the broken. Oh, okay. Well, praise God, I'm finally getting the ride to go home. Thank you, Jesus. Oh, okay. Whatever the weather is, I'm thankful and grateful to be able to go out in it. Some people can't even get out in it. Listen, somebody take them out, wheelchair or something. I'm just thankful and grateful. No complaints. No complaints? It's a blessing to be living, talking, walking, loving your family and self, and just enjoying this life we got. Yeah, for sure. What? Green Lighthouse with
Okay. basketball. Okay. Right here is good? Yes. Thank Okay. you so much. You're welcome. Have a wonderful day. And you too. Thank you. Yeah. You need help? I'm good. Okay. I had a good therapy session. I just have to take my time. Okay. Take your time. 81 years old, I gotta take my time. I know. I know. Have a blessed one now. You too. Okay, You bye-bye. too. Bye bye. كأنه ما شاء الله حسب ما غلطت حسب ما سمعت إذا ما غلطت عمرها 81 سنة. الله يحفظها إن شاء الله. احنا 60 وتقول ظهري بعد ينتهي الموضوع. هي تقول أنا بعد أنام من وقت تخلص الحياة عدة. هسه خلي نوقف شوي نرتب الوضعية ونوجه التطبيق على البيت لأن عندي شغل هناك. سوي head to destination home. هسه احنا متوجهين للمطعم. راح نروح نطلع نسوي الريفيو هناك، يعني نسوي مراجعة للمطعم. فراح اروح اوقف قدام المطعم وافتهم شنو يردون من عندي، لان صراحة انا هاي اول مرة اجربه. يعني اريد افتهم شلون يردون اسوي التقييم بهاي طريقة، شنو الشغلات اللي يردون اعرفها انتبه عليها. هسه الجو قبل شوي كان شمس والجو حلو. شوف الدنيا انقلبت هسه مطر وهوسة. والله الفترة اللي راحت اجى على بالي اسوي هواي شغلات، يعني هواي فيديوهات ببالي اسويها. بس المشكلة يعني شوفوا الجو هسه قدامكم، ما تقدر تمشي وما تقدر تطلع. يعني هسه انا بس قاعد بالسيارة ما اقدر اطلع برا المطر والجو شوي بدا يبرد. ما اعرف يعني راح يكون شوي انه تسوي محتوى جديد راح يكون صعب. لازم بعد يظل تدور انه يوم بي شمس وما بي مطر حتى تطلع تصور برا. بس يلا ان شاء الله نحاول. لذلك كانوا تشوفوني قاعد انزل بس فيديوهات لايف، لان حاليا ما عندي غير حلول. انا اريد اسوي غير شغلات. والصراحه ما قاعد اشوف اكو اهتمام على الالعاب، يعني على موضوع الجيمنج والالعاب. فاني اللي ما يعرف انه سويت قناه ثانيه راح انشر بيها الفيديوهات مال الالعاب، اللي يحب يجي عليها يشوفها. الصراحه حتى ما بيها مشاهدات، يعني ذاك يوم نزلت فيديو للالعاب جايب مشاهدتي يعني اثنيناتن اني، حتى ماكو واحد غريب. ما اعرف حتى اليوتيوب يعني ما قاعد يطلع الفيديوهات مثل هاي الفيديوهات اللي قاعد اصورها باللايف، انه تطلع يشوفوها غير عالم، يعني توصل للناس. هنا لا، بالالعاب ما قاعد توصل، ما اعرف ليش. يعني احس محتوى الالعاب يعني محتوى شبه من تي في ميت. يا بس اريد اشوف انا. طبعا انتم بالكاميرا تشوفونها واضح، بس انا كلش ما قاعد اشوف. طبعا هسه انا بالمنطقه اللي انا ساكن بيها كلش احب هاي المنطقه. هاي المنطقه كلش هادئه، يعني الناس اللي بيها هادئين وما بيها هواي مشاكل. اكو مناطق ثانيه بيها مشاكل ويعني جرائم هواي، بس هاي المنطقه لا كلش زينه وحلوه هادئه، يعني كلش هادئه. هسه وصلنا للبلازا اللي بيها المطعم. هذا المطعم قدامكم اذا قاعد تشوفونه. فخلي نطبق ونشوف شنو الشردو من عندنا نسوي. اوكي شباب، هسه هو مطينا مهمات لازم اسويها من ندخل المطعم. اول شيء لازم انت تروح للمطعم، ما لازم تطلبه اونلاين او ديليفري او هيك، لا لازم تروح للمطعم تدخله. اول ما توصل
تطلب اللفة بس يعني الهمبرجر مالتك، وتشوف انه الكاشير راح يقول لك انطيك اياه فرايز، انطيك اياه مثلا بيبسي. لا يعني لازم انت ما تطلب قبل كل شيء، لا لازم تطلب اللفة البداية وتنتظر. اوكي وراها هم محدد لك قيمة للشراء، لازم يقول لك انت ما تطلب اكثر من $17. احنا مخصصين لك انه انت تطلب البرجر والفرايز والبيبسي. وراها تحسب وقت من تستلم الرسيت مالتك مالت الطلب لحد ما يجهزوا لك الاكل، يعني تستلم الاكل مالتك، هذا الوقت لازم تحسبه ايش قد. وراها تقيم الاكل شلونه طيب، يعني اللحم مالته محروق، يعني تقييم الاكل بصوره عامه. النوب وراها تروح تستخدم الحمامات مالتهم، تشوفها نظيفه او لا، تشوف اذا موجود المدير شلون عاملوك، يعني تعاملهم حلو، ضحكوا بوجهك هيجي. النوب وراها تصور الرسيت وتنتهي المهمه. يعني هي بسيطه، شغلات بسيطه، يعني بس تروح للمطعم تشوفهم شلون يتعاملون وياك، الطلب بسرعه يجي. فخلي نروح نسويها هسه ما دام المطر وقف، صار لي ساعه منتظر المطر يوقف ما اقدر اطلع. الجو ورا المطر خرافي، بس المشكله باع السماء، يعني حس بعد المطر جاي، بعد ما نبلشين، منها شمس ومنها مغيمه. هو طبعا الموضوع ما له قيمه، بس انا حبيت اجرب هذا البرنامج، شلون تطلب، شلون نسوي هيك شغلات. Hello, how are you? I'm good. How are you? Good. What can I get you? Can I get small burger? Do you want cheese or bacon on it? Cheese. Cheese. Okay. Any toppings on it? What? Any toppings or condiments? Ketchup is good. Ketchup? Okay. Yep. Would you like any fries? Small one. Small. Do you want something to drink or a milkshake? Yeah. Drink. What Yeah. size? Regular, large? Regular. There. You have small or just regular? That's just regular. Okay. Regular. That's cool. Anything else? No, that's it. For here to go. For here. 18 L2. Okay. One patty, one little. Credit card. Order number 76. Have a great day. You too. Thank you. هسه اخذنا الريسيت، خلينا نخليه ونروح ناخذ العصير مالتنا. هسه انا خليت المؤقت ورا ما طلبت الطلب مالتي، وننتظر يجيبوا لي الاكل، اشوف ايش قد راح يتاخرون. هسه لحد الان صار تقريبا دقيقتين، شوف ايش قد راح ياخذون وقت والله. بس صار الاوردر اكثر من اللي، بس شيء قليل يعني، صار فرق سنتات. هم شنو يقولوا لك احنا ندفع لك $17 قيمة الوجبة، و$10 أو $9 هاي لأنه أنت رحت سويت مراجعة للمطعم، فيعني يصير تقريبا $27-29 يرجع لك. خلينا نشوف ايش راح يصير. هسه لحد الآن هم يعني المطعم كان فارغ الصراحة، ما حد موجود فيه، بس أنا فرحانين بي لأني جاي. يعني كان تعامله حلو، وسألني إنه ورا، قلت له أنا أريد مثلا بس برجر، سألني وراها انت تريد فرايز، تريد عصير، فقال لي يعني مثل ما مكتوب. طلبت برجر وفرايز. طبعا الفرايز احنا نسميه هناك فينجر، وعصير. ايش قد صار؟ $18. تدرون $18 ايش قد بالعراقي؟ $18 تقريبا بالعراقي 27,000 30,000. يعني المشكلة انه الحياة بامريكا صدق غالية، يعني تخيل انه تشتري لك وجبة ب30,000. 30,000 انت هناك تشتري بها ريوق وغدا وعشاء، يعني مال عائلة.
فهنا فرق المعيشه. يعني انت صح تطلع فلوس هواي، يعني مثلا تشتغل باليوم تطلع لك 150 200 دولار، بس بنفس الوقت انت تصرف هواي، يعني على كل شيء تصرف، كل شيء عندهم هنا عليه تاكس وعليه ضرائب، فصرفياتك تكون هواي. حرفيا هم على قولتهم يعطونك بهاي اليد وياخذوها بهاي اليد، كل الفلوس ترجع لهم بالنهايه. يعني اذا تجي تحسب مصاريفك ويا الايجار ويا البنزين ويا التامين، هنا كل شيء عليه تامين، السياره عليها تامين، انا دفعت تقريبا 200 دولار على تامين سيارتي. يب خليني اروح اجيب الطلب. جهزوا الطلب تقريبا ب5 دقائق. طبعا تسالني انه انت شنو عندك محتوى، ايش قاعد تسوي، ايش قاعد عندك متابعين او حبار. هسه هذا الطلب وصلني، لازم اصور هذا الرسيت والرسيت الثاني، ما يصير احكي امد لا يكشفونه لان هي مهمه سريه. من الاوامر اللي مطيني اياها لازم ابقى 15 دقيقه على الاقل بالمحل، فراح ابقى 15 دقيقه. شو اسوي؟ المشكله انه هسه شلون اطلع لفه. شوف الفرايز شلون مخلي. محاولة الوصول للبرجر. وصلنا. خلي هذا يمنا. اوكي. احسن المطاعم اللي يسوي البرجر، يعني معروف انه كلش طيب البرجر مالته. اللفة مالتهم صغيرة مو كبيرة، يعني شوف الحجم مالتها يعتبر. هم عندهم اللفة الكبيرة يخلون بيها الدبل، يعني شريحتين اللحم يخلون بيها. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق لفتهم طيبة. الصراحة شغلة حلوة عجبتني، يعني تجي تاكل ببلاش وتقيم المطعم وفوقها يعطوك فلوس. حلو. يعني تريد تجرب اكلات وهيك عندك اهتمام، حلوه هالشغله. الطريقه اللي شوفتكم اياها شلون مخلي الفرايز هيك بالباج، هي هاي الطريقه اللي هم معروفين بيها، ان هم يخلون هواي فرايز زايد. يعني هو المفروض يكون بس هذا الكوب اللي بيه يكون فرايز، بس هم تارسين التشيز كله. حتى الفرايز مالتهم طيب. راح اغير المحتوى، اسوي محتوى اكل. الصراحة انا ما احب انزل شيء يعني ممل او مكرر، او يعني احس اذا بداية القناة ماكو فيديوهات تجذب وحلوة، وانا المحتوى انا ما قاعد اقتنع به، فماكو داعي انزله. يعني تدرون انا مصور تقريبا 3 فيديوهات ما نزلتها، لان حسيت ما بيها هالشيء. يعني اوكي طلعت واشتغلت ورجعت وشنو يعني، فقاعد احاول انه يعني انزل فيديوهات يكون المحتوى مالتها مختلف، حتى المشاهد يستمتع، حتى يعني يستفاد من الفيديو، يعني علق لك شغلات جديده ممكن يستفاد يتعرف عليها. فعادي يعني بالنسبه لي ما عندي مشكله اذا تاخرت، اهم شيء انزل شيء حلو. تقريبا راح اخلص، يعني صار تقريبا 15 دقيقة، لا بعد ما صار 15 دقيقة فقط. فراح احاول اروح للحمام اتشيكه واخلص الوقت مالته 15 دقيقة حتى نطلع. الشعب الامريكي كلش يحب الاكل، يعني اكثر ما تخيلون. يعني يحب الاكل بالتحديد، يحب الوجبات السريعة، دائما
دائما تلقاهم يطلبون اكل او ورا الشغل يروحون للمطاعم. يعني اكثر شيء ممكن تشوفه بامريكا هو المطاعم، عندهم مطاعم بشكل عجيب يعني، ولا اعتقد بكل دوله حتى بالعراق يترسها مطاعم. وعندهم سمنه يعني هواي عندهم اسمان من ورا الوجبات السريعه، يعني عندهم هذا الفاست فود. يعني المفروض هاي وجبه بس هاي وحدها السعرات الحراريه مالتها تكفيك يوم كامل. فتخيل هم ياكلون 3-4 وجبات باليوم، فكلهم يصيرون سمان. انا عن نفسي اول ما جيت لحد الان يمكن زدت 5 كيلوات، فقاعد احاول اتلاحق الموضوع يعني الصراحه. جيت فتره العب طوبه هنا، اكو شباب العب وياهم طوبه، ويعني احاول اروح جيم. بالصراحه ما عندي واهس اروح جيم، هذا الموضوع شلون احله ما اعرف، بس ان شاء الله احاول التزم بالجيم حتى على الاقل انه انت تاكل من هنا وتتمرن من هنا، يصير اكو موازنه بالموضوع، وزنك ما يصعد. هو طالب من عندك تاخذ صورتين، صوره لهذا الريسيت الاول وصوره للريسيت الثاني اللي اشتريت من عند الغراب. ف خلينا نصورهن ونرفعهن ونرجع حتى نكمل شغلنا.